الخوف هذا الكلام واقع. بعض الاعتداءات اللي صارت على هاي الكنيسة بأنهم اجوا أجل لكم الله وشمروا عليها القاذورات وكذا، هذا تبيان شنو؟ إلى أنهم ما قابلين بهذا الفعل، هذا البرنامج ما قابلين به، هذا النظام اللي يريد يأسسه ما قابلين به. يقول هذا لما شاف ماكو قبول وماكو استجابة للرأي مالته، وهذا يريد يفرض زعامته على الأمة ويفرض جبروته على الأمة، شنو الأشياء اللي فعلها؟ يقول أرسل هذا الجيش مالته ما يقارب 70,000 مقاتل. يعني هذا الرقم مو فد شيء هين أبدا. أيضا كانوا هذول 70,000 شنو؟ كانت عندهم الفيلة. واحد من هاي الفيلة اللي هم يسمونه الإمبراطور اسمه المحمود، يعني فرد فيل ضخم إله فرد جبروت، إله فرد أشياء، فرد مدربين خاصين، ويعبرون عنه أيضا بالفيل الأبيض. يقول هذا جابوه وصلوا بها إلى وين؟ إلى أطراف مكة. لما الناس أهل مكة سمعوا بهذا الخبر وسمعوا بهذا الموضوع وهذا الجيش الهائل اللي جاي وهاي الكمية الهائلة من الجيوش وهاي الفيلة اللي مستحضينها، البعض يقول 8 والبعض يقول 10 والبعض يقول 12 والبعض يقول 18، وأسلحة متطورة، وهذا إمبراطور اليمن في زمانه وعبرها اللي كانت الناس تسمع عنه وتسمع عن طغية وتسمع عن العنفان اللي كان يعمله. فهذا وصل إلى مكة. أول ما أخذ كانت 100 إبل عدما عند عبد المنطلب، أخذها. قال لهم احنا قبل ما ندخل مكة شنو الأشياء اللي نعملها؟ ناخذ أموالهم، كل الأشياء اللي عندهم، الحلال، الحيوانات أجلكم الله، الإبل، هاي كلها احنا نصادرها. ليش؟ هاي أشياء الحروب، مقدمات الحروب، حتى شنو؟ حتى هاي الأمة يصير عندها خوف من هذا الجيش. يقول وإذا هذول بالفعل طبقوا هذا النظام. يقول فهذا إبرهة سألهم، قال لهم من هو زعماء القوم اللي موجودين؟ قالوا له عبد المنطلب، رجل شيبة كبير، إلى احترامه إلى وقاره في المنطقة، كان سادة من سادة قريش. يقول أرسل إليه، بعث إلي مرسال بأنه أنا ترى ما جاي أقاتلكم، أنا ما جاي أعطي حرب وياكم، أنا عندي فرد قضية جاي بها بأنه أهدم هذه الكعبة وأخرج من دياركم، ما عندي فرد مشكلة. يقول بالفعل أرسلوا إلى عبد المنطلب. اجى عبد المنطلب، دخل إليه رجل هيبة، إلى فرد وقار، إلى فرد احترام، عظيم من عظماء قريش كان في زمانه. يقول إذا بالفعل هذا إبرهة لما شاف هذا الوقار وهذا الاحترام من عبد المنطلب، يقول أول ما قام له إلى صدر الديوان أجلسه إلى جانبه، تكلم معه، قال له أنا ترى ما جاي أقاتلك، أنا ما عندي فرد مشكلة، أنا جاي فقط أهدم الكعبة وأخرج منها. يقول عبد المنطلب قال له إذا أنت ما عندك خلاف وما عندك مشكلة رجع لي الإبل مالتي اللي أنت صادرتها، هاي 100 إبل أنت أخذت مني. يقول هذا إبرهة تفاجئ بأنه أنت شنو؟ أنت رب من أرباب هاي المنطقة وسادة من سادات هاي المنطقة، أنت شلون تتكلم هسه بالإبل؟ أنا جاي أفلش الكعبة وأنت تتكلم على الإبل. شوف جواب عبد المنطلب، قال له أنا رب هذه الإبل وللكعبة رب يحميها، لأنه قال له إحنا والطاقات اللي عندنا ما عندنا إمكانية بأنه إحنا نقاتلك.